هذا لو ينبني به 5 أو 10 بيوت صغيرة لأسر تتعفف لوجه الله، لأسر تخليها تقربها إلى العفاف، تحفظ لها فطرتها، تحفظ لها نجابتها وكرامتها، تشقد لها قيمة عند الله. مو إبراهيم عليه السلام يبني بيت للعبادة، الله عز وجل يوحي له يا إبراهيم ابن لي بيت، بنى بيت ثاني. أوحى الله إليه يا إبراهيم ابن لي بيت، بنى بيت ثالث. أوحى الله إليه يا إبراهيم ابن لي بيت، قال يا ربي أنا بنيت بيوت. قال له أنت أشبعت جائع، كسوت عاري. نعم. قال له ابني لي بيت بالقلوب، مو تحط لي حجر على حجر، لا، احفظ لي الإنسان. الأرض تعمر بالإنسان وتخرب بالإنسان. فايش يبقى؟ يبقى كون احنا نشعر بشيء من المسؤولية، لأن نلتفت لما.